السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد لا فيديو يلقاكم في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا اليوم غنشارك معكم واحد جوج ديال الوصفات اللي كنستعمل انا الشعر ديالي، ولاحظت واحد الفرق اللي هو كبير. من بعد ما الشعر تاعي كان كيطيح ليا وقفت عند التساقط ديالو. الاولى البنات اللي هي ديال الشامبوان، والثانيه ديال الفلفله. الصراحه البنات هاد الوصفه كانت خلفت لي الشعر ديالي من القدام وطولته ليا وقوات لي الشعر تاعي وحبست لي التساقط ديالو. ندوزو على بركه الله. باش ما نطول عليكم كنحتاجو الشامبوان على حسب النوع تاع الشعر البنات، وحده شنو كتستعمل شعرها. عندي هنا اليازير، وعندي هنايا واحد البصله صغيره اللي حمراء غنطحنها، غادي نخلي غير الماء ديالها. غنشارك معكم الطريقه كيفاش ندير. بالنسبه للوصفه الثانيه انا محتاج هنايا فلفله والثومه وزيت الروميه. انا هنا البنات تعمدت ندير زيت الروميه لحقاش انا اول وصفه غنستعملها هي الفلفله درت فيها زيت الروميه، ما درتش فيها زيت البلديه. وكاين بزاف ديال الناس يعني ما عندهمش زيت البلديه، يكتفوا غير بزيت الروميه احسن. دوز على بركه الله. غناخذ واحد الطحان غنقطع فيه البصله بالقشره ديالها، وغنزيد عليه اليازير. انا اليازير هنايا عندي طري زرعه. دابا غنطحن ديك البصله اللي عندي كما كتشوفوا البنات. انا هنايا طحنتها يعني بلا ما بلا حتى شي حاجه. دابا غندوز باش نصفي لها هاد القشور اللي بقاو فيها وهذا الشيء ديال البصله، وغادي نخلي غير الماء ولا غادي نخليها البنات تتلاقى. كيف ما كتشوفوا البنات انا هنا صفيتها خليت غير الماء. هاد الطريقه البنات كتبقى احسن بالنسبه لي. انا ما كنبغيش نبقى نحك البصله هكا ونديرها للشعر ديالي ونستنى حتى كتنشف، يعني ساعه ولا ساعتين حتى كتنشف ومن بعد نديرها نغسلها. بهاد الطريقه البنات كتبقى اسهل بالنسبه للبنات اللي ما كيبغوش يعني ما عندهمش الوقت نهائيا فين يديروا البصله لشعرهم قبل الدوش. هاد الوصفه البنات غير جربوها وعلى ضمانتي راه كتقوي الشعر وكتخلفو وكتطول الشعر البنات. دابا غادي نشد الشامبوان. كيف ما كتشوفوا البنات الشامبوان مازال عامر، يلا خديته. الاخر قريب يسالي ليا صافي كنبقى نعمر. نتوما البنات راكم عارفين الفوائد ديال البصله والفوائد ديال الاكليل الجبل ولا اليازير. راه كيخلف الشعر وكيقوي الزغبه وكيطولو، حتى البصله حتى هي كتمنع التساقط ديال الشعر. غنكمل بهذه الطريقه البنات وغندوز نشارك معكم المكونات ديال الوصفه الثانيه. بالنسبه للوصفه الثانيه البنات كيحتاجوا فيها فلفله خضراء. هذه هي الطريقه الصحيحه البنات اللي تستعملوا الفلفله بهذه الطريقه، مش ترقدوها في الزيت لحقاش كتطلق الماء ديالها. كنقطعوا البنات الفلفله كيف ما بغيتو، كنديروا معها واحد الدروس تاع الثومه بالقشره ديالهم. انا هنا الثومه البنات مازال عندي يعني يلاه مقلوعه كيف ما كتشوفوا راه خضره شوف، يعني مازال جديده. بنفس الطريقه البنات اللي درت البصله حتى غير نطحن الفلفله. كيف ما كتشوفوا البنات انا هنايا طحنت الفلفله هكا بالقطعات صغيورين كيف ما كتشوفوا. دابا ناخذ واحد الكاسرونه وننزل فيها داك الفلفل اللي طحنت حتى داك الماء ديالها حتى هو.
بالنسبه للبنات هذه افضل طريقه ممكن تستعملوا الفلفله باش هكا كتلقاو واحد النتيجه زوينه. ماشي تجيو ترقدوها في الفلفله في الزيت، حقاش الحاجه ان فوا البنات كتطلق الماء ديالها في داك الزيت ولا شي حاجه صافي كيبقاو غير الميكروبات اللي هما اللي كيبقاو في داك الزيت. وغادي نكبوا عليها زيت الروميه البنات، غادي نديرها فوق من البوطه على نار تكون مهيله حتى ديك الفوائد ولا الفلفله كاملين كيطلقوا في داك الزيت ونطلقها. والبنات دائما تحركوا، ديروا على النار وتبقاو تحركوا، ما تخليوهاش يعني ديروها وتخليوها. كما كتشوفوا البنات ها هي كتغلى دابا، شوفوا غير اللون ديال الزيت كيفاش ولا داير. انا كندير على نار تكون مهيله ومخليها كتغلي حتى كيحيد من داك الماء كيبقى غير داك الزيت. كما كتشوفوا البنات يعني ديك الفلفله تلقى في داك الزيت فواحد اللويه اللي واخد ديال زوين، حتى الريحه البنات ديال الكمون ديال الفلفله طالعه. بهاد الطريقه البنات كتبقى عندكم الفلفله تقريبا 20 يوم حتى شهر البنات، ما كتطلق لا الماء لا الفلفل لا ريحه خاينه لا حتى شي حاجه. يعني قبل البنات كنت كنديرها قبل ما ندير هاد الطريقه كانت تولي فيها واحد الفلفله واحد الريحه اللي ما زويناش كتبقى في الشعر. من قبل نستعمل هاد الطريقه البنات والله حتى بلا حتى الريحه حتى هي ما بقاش كيف ما كانت قبل. كيف ما كتشوفوا البنات انا هنايا خديت واحد القرعه ديال الزيت اللي غسلتها ودرت لها الخل عقمتها به وحتى الغطايه ديالها. هنايا داك الفلفله درت واحد الطبقه من الفوق شي واحد القشره البنات. احسن طريقه كيف ما قلت لكم هي هذه اللي تستعملوا. انا هنايا كنديرها يعني بالفلفله ديالها كنبش غير الزيت بوحدو. الا درتوها البنات يعني هكاك مقرده راه كتصوف لكم كتولي فيها واحد الريحه يعني في الشكل متقدروش تستحملوها، متقدروش ديروها الشعر ديالكم. شوفوا غير اللون البنات ديال الزيت كيفاش يعني كي داير داك الفلفله داك الفوائد كاملين في الفلفله طلقوا هكا في الزيت. صافي كنسد عليها الغطايه ديالها. دابا البنات انا يعني غنستعمل السيليكون الكحل. الا عندكم نتوما يعني البلاستيك كحله ولا شي زيت كيكون هكا كحل ما كيدخلش الضوء احسن. انا نستعمل هنايا السلوفان. بهاد الطريقه البنات انا هنا البنات كنخليه تقريبا واحد اسبوع حتى كيطلق داك الزيت كامل. ومره البنات كنبقى نحرك القرعه هكا باش كيتحرك داك الفلفله وداك الزيت كيتحرك مع بعضياتهم كيعاودوا يطلقوا. بالنسبه للطريقه البنات ديال هاد الوصفه كناخذ واحد الكميه ديال الزيت وكنحاول ندهنها في الفروه ديال الراس. كندير البنات زيت للشعر ديالي كنخليه تقريبا واحد ساعتين ديال المكانه. من بعد كنغسل بالشامبوان هذا يعني في نفس النهار كنغسل بهذا الشامبوان هذا. قبل ما نغسل به كنحركو بطبيعه الحال حتى هو هكا كنحركو كنغسل به الشعر ديالي وغير من القدام ماشي من الاطراف تاع الشعر ولا شي حاجه. كنغسل غير شعري من القدام يعني غير من الفروه ديال الراس كنغسل بهذا الزيت. كنخليه واحد 2 دقائق عاد كنشلل الشعر ديالي. ما كتبقاش البنات لا نهائيا لا ريحه البصله لا ريحه الثومه ولا ريحه الفلفله ما كتبقاش قليل واحد الريحه اللي هي خفيفه. الا بغيتو تحيدوا البنات الريحه من الشعر ديالكم ما عليكم الا واحد المعلقه ديال النسكافيه سريع الذوبان كتخلطها مع شويه ديال الماء وكتغسلي دابا الشعر ديالك عاد تعاود تشلليه بالماء اللي يكون شويه دافي ما يكونش سخون.
كنكونوا البنات وصلنا لنهايه الفيديو. الى عجبكم لا فيديو ديال اليوم ما تنسوش انكم تدعمونا بلايك والاشتراك، ولا عجبكم لا فيديو وحابين تشوفوا مزيد من الوصفات، ما عليكم الا ديروا شي كومونتير ولا تدخلوا على الانستغرام ديالي ولا الانستغرام ديال لاشين ديالنا، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.